هذا شنو اللي هذا هو الفيديو ديال اليوم. نتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش كما كنقولوا ديما بشي، الا كان عجبكم الفيديو ما تنساوناش بشي تعليق و like باش السلام عليكم الاخوان. وصلنا لنهاية الفيديو. اللي الا كان عجبكم الفيديو ما تنساوناش بشي like وتعليق، واللي ما مشتركش ينزل يشترك معنا في القناة باش يوصلوا كل جديد، ويفعل زر الجرس. الفيديو ديال اليوم اللي كان على انسحاب ما المنتخب الجزائري من كاس افريقيا اللي غيتنظم هنايا في المغرب. مازال ما كايناش شي حاجة رسمية، ولكن الاعلام ديالهم كيقولوا صافي راه حنا غنسحبوا، حيت تفرضات عليهم الفيزا باش يجيو على المشجعين اللي غيجي يتفرج في كاس افريقيا. تفرضات عليهم هما وتونس، وحتى توانسة راهم في البلاطويات ديالهم كيقولوا علاش تفرض علينا حنايا، كان عليهم يفرضوها غير على الجزائر، علاش يفرضوا علينا حتى حنايا الفيزا. كاين اللي كيقول حنا غنديروا مقاطعه لهاد كاس افريقيا اللي غتنظم هنايا في المغرب في هذا الشهر 12. المهم الا كان عجبكم الفيديو كما كنقولوا ديما ما تنساوناش بشي j'aime وتعليق، واللي ما مشتركش ينزل يشترك ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كل جديد. كواليس هو.